السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير، صحة مزيانه؟ نتمنى تكونوا مزيانين. مرحبا بكم في حلقة جديده، réaction جديد. اليوم معنا عاود فنان من الفنانين المغاربة الكوميديين. ما تنساوش تعملوا واحد المتابعة في القناه و j'aime. بلا ما نطول عليكم، let's go نكتشفوا معنا الفنان الكوميدي الرائع الملقب بولد الناس ياسار. Copyright، copyright، copyright. مرحبا بكم مع ياسار. عاد داخله هما كيضحكوا، هو ماشي هو كيضحكوا، تباركوا. اليسار، اليسار. جيت اليوم بغيت نستحضر معكم واحد الذكريات حقيرة. ذكريات حقيرة. عقلت ايامات فاش كان قليل فين كتلقى شي دري غادي ودري قليل. وطلقت الدجاجة الموليها. جوز الطفولة رائعة حنايا. كنشوفوا دري غادي مع دريه كتدعي عليه اطلق الدجاجة الموليها. عرفت يقول والله لا عرفت يقول. كان الدجاج قليل. دابا تخلطت الوقت ولا الدجاج الكوكلي الحمام. Clash كوميديا بالفن. تتلقى دجاجه مزعوطه في دجاجه، فروج غادي مع فروج. كاين اللي كتلقاه فلوس وكيموت على الدجاجات. شخصيا المهم تعرفوا شي واحد فلوس كيموت على الدجاجات الخوت، على الدجاج. شي واحد فلوس كيموت على الدجاجات، المهم قصد معروف. طاقيوها في الكومنتات الله يرحم يمك. كاين اللي كتلقى دجاجه قداش شناهي والدور تقلب على الفلالس. حتى هي طاقيوها البنات الله يرحم بها. كيعرفوا شي واحد هيدا الدجاجة وكيموت على الفلالس، طاقيوها في الكومنتات. تخلطت شو دابا بواك مني كيكون فقير ما عندوش اش كيدير. مزيان زيد شوف شنو كيدير. كيبدا يدوزك من حدا الفيلات ديال عين دياب، كيبدا عليك في 77 الارض هنا كان دايرة 300 ريال المتر. انت فين كنتي؟ بصح ما يكون انت الوالد، فين كنتي؟ الله يرحم النار على الوالد، الله يرحم جميع الاباء والامهات المسلمين اجمعين. شريت الدار بيضا كاملة ديك الساعة. اجي عقلتو فاش كان les mèches والكيراتينه ديال الدريات. ايه صراحة الله ثاني عمات الكيراتين ما عملتش les mèches، les mèches ما عمري عملته صراحة الله. ايه الوقت الكيراتين، كيراتين. المهم واحد اللعيبة من ديك اللعيبة كانت عجباتكم هادي الدريات ياك؟ وانتوما عقلتو باش كان الكارو ديال الرجالة. تحية ياسر واحسن ياسر في المغرب. كلشي ولا تيتفوق. كاين اللي كتلقى عنده sac وسطو ساكه. والله لاحظت واحد الحاجة، شو سبحان الله العظيم. دابا العيالات كلهم كيفاش كتشد ال sac ديالها في الزنقة. النوع الاول اللي كتبان لك شاده ال sac بحال هكا وغادا في الزنقة في الشارع العام عادي، عرف راه ال sac فيه مسكه وحده ساده عليها وفراجو والتفرتيت ديال الكيكه وواحد déodorant بقات في هذيك. مشى منا السائل ولا حتى تدوي. النوع الثاني كاين اللي كتشد ال sac ديالها بحال ما هادي كتكون نجاة عندها 35 عام، خاطبه واحد سميتو السي محمد عنده بيكالو moustache، كيلبس سراول ديال الثوب، كيداتها حتى لحدا البحر، تيبدا يقول لها مازال غتشوفي معايا العز. ما كاين لا عز لا عزيز. عاد كاينه اللي تشد ال sac بحال ما هادي sciences maths ما كتصاحبش. عنده الحق. حنا بدنا قينا في الثانوي. الناس sciences maths ما كيتصاحبوش. اداب، ال physique، ال SVT، techno، كلشي كيتصاحب الا sciences maths. علاش؟ والله اعلم. شي واحد من sciences maths تفرج فيا تشرح لي القضية هذه، حرت فيها. معادلة باقي ما بغاتش تحل تسحب الادبيه. هذا كاينين بنات الألفين، نارية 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 نارية. الفينات الفينات، بانوا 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 بانوا، نهضر عليكم، بانوا بانوا بانوا. نارية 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 نارية. الاخطبوط اخطبوط. بنات الألفين كيفاش كتشد ال sac ديالها؟ بحال ما هكا، تتم غادا بحال ما ها ها غادا وتتشالي، غادا بحال ما كنت تقول صاحبتها انت شوفي دوري برا تشوفي واش تابعين. الله يعطيك التابع. اي ما كرشي مع هادي يا صاحبي. عاد كاينه الشده. هيا. صحاب المعمل معروفين سبحان الله. بنات البلاد هادي كتكون سميتها الباتول. خدامه في الحي الصناعي، ساكه في غداها فلوس القرعه. ربي الله خرجت لينا على اخر الخط، الله خرجت لي على اخر. عرفت اليسار اليسار. واكتشفت واحد الحاجه، ان vraiment ان الشراب ما خرجش للمغاربه، خرج معروفة هذه، معروفة خيال. لواحد الناس اخرين كيبغي معروفة. ينشط، كيعيط لصاحبو كيقول ليه on va boire un verre، un verre الكفاره. un verre الكفرة بالله، un verre un verre. انا كيقول لي نحطو شي قرعه، يقول لي نحطو جوج ونغوتو لساميه إناش. شو دابا المغربي تتلقاه ناشط، كيفاش كتلقاه؟ تلقاه داير بحال ما لابسه فرده وحده وحده خلاف والناسه. وفازق من هنا ما عرفت واش الشتا ولا. والمجتمع المغربي لاصق. يقول زعما شي واحد هذا فايار ولا، اقسم بالله كيعاود داكشي اللي كنعيشوه حنا، ماشي الطبقة الفقيرة والفقيره الدص، يعني القاع المجتمع. oui oui يا صار oui oui. وعامر واحد شوية ديال التراب من هنا، شوية الدم هنا، وتيقول لك هاد القرعة ما درت لي والو. واش بغيتها تقتلك؟ الناس عندهم تتسمع vin de table. Vin de table شنو؟ تتلقى طابله كبيرة زوينة فيها الحوت، الشموع، الدموع، شوية ديال الكروف، هي الطابله السكاي، هي الطابله اللي عند الناس، crevettes royales، شوية ديال ال pistache، وجوج شميعات وجوج وريدات وجوج كيسان ديال ال vin. حنا تتلقى يا ريت احنا الطابله كلها قراعي، واحد الطفايه ديال الكارو وطاسيل ديال القليه وتليفون ديال واحد مرة تينوض تيقول لهم الدراري مشى لي التليفون. اما كرشي، اما الله يخرج الضحك على خير، الله يخرج الضحك على خير. دري مشي التليفون. كيقول لي ها هو، كيقول لهم واش كيهز التليفون كيديرو في جيبو تيجلس. عاود. العقل الباطني ديالو كيقول لي راه باقي فوق الطابله، تيعاود يشوف فوق الطابله، الدراري مشى لي التليفون وراه درتيه في جيبك. شو. تيعاود يهز التليفون تيديرو في الجيب ديال la veste تيجلس. العقل الباطني ديالو كيقول لي راه في جيبك، تيقلب جيبو ما تيلقاش. ناري مشى ليا التليفون. الدراري مشى لي التليفون، كيقولوا لي راه درتيه في la veste، كيقول لهم شو. الشو. هاد الماركة ما تفوتش معاه كاس ديال الليمون، حيت لا vraiment وحق الله الا واحد القضية، حنا الرجالة والله الا واحد الميكروبات صغيورين باش نكونوا واقعيين. شو دابا الراجل مثلا الا يكون شي كان شنو ياخذ الراجل؟ مخاصم مع خطيبته ولا كذا وبغى يتصالح معاها، كيمشي كيبقى يطلف فيها ويزاوق فيها باش ترجع. مني ترجع كيقول لها والله حبيبه الا غنعوضك على كاع داكشي اللي ضاع. اييه، هذه الجملة الشهيرة ديالنا حنايا، فهمت؟ هي على سوها assurance. شنو غادي تعوض امك؟ شنو؟ الدراري عندنا الشباب باغيين يوصلوا، شو دابا باغيين يوصلوا دغيا. صح، خصنا كلشي يوصل دغيا حنايا، حماس نمي صفار يضرب تماره. الدراري دابا كل نهار خارج مع وحده وكيقول لك غنتزوج بوحده ما عندهاش passé. والله حتى تاخذها في والله passé يمك composé. تغديها عندها passé composé، وتقدر تمشي معاك حتى ال Plus-que-Parfait، هي اللي كتوريك الكرا. ايه لا. فضي والله الا فضي اتصال هادي ياسر. لا والله الا الزواج زوين، vraiment زوين في هذوك الايامات الاولى، بحال قلتي عام، عام ونص الاولى. صح. المراة تتبقى تقول لراجلها chéri، mon amour، bébé، الكبيده. كيبدا يقدام شوية كيولي الخانز شوية، كيولي الحتروف، كيكمل واحد العامين كيولي المسلقم، من بعد كتولي سميتو بينها وبين ماماها على الكلب. الكلب خرج الكلب دخل. وشو سبحان الله العظيم، المرأة اللي مجوجة كيكون العدو واللدود ديالها هما صحاب راجلها اللي ما مجوجينش، كتقول لهم على السلاقط. لاحظت واحد الحاجة دابا ملي كنشوفوا البروميير ليغ ولا كنشوفوا بريمير ليغ، البطولة الأوروبية، تتلقى اللعابة كتلقى عندهم السمية ديال اللعاب، vraiment تيصايبوها ليه من صغرو السمية ديال اللعاب باش يكبر. فودين جاميلا. المهم لما نقول ليفاندوفسكي. تولي تجي معاه مارك فوفيان فوي، كزافي الونزو، ليونيل ميسي، كريستيانو رونالدو، حدراف. الصيك تتحس بها بحال ما هكا، اي حاجة طاحت لك في بالك دابا غتقدر تلقاها في اسماء اللعابه ديال البطولة الوطنية. اي حاجة بغيتي، داكشي ديال المهن، الحداد، النقاش، النجاري، هذاكشي ديال الالوان، الكحل بالخضر الشيبي، داكشي ديال الحشرات، بخوش، النملي. ما كلشي. بغيتي داكشي ديال الدروغلي، ايوب لاما، سعد الكرو. علي صار، علي يسار، علي يسار. بغيتي داكشي ديال الاستعمالات الطبية، جبيرة، مواد البناء، ياجور، جمع المذكر والمؤنث السالم، تيبركانين، والصرف الصحي. عباد الله الصرف الصحي عندنا فيه سمية كلاس. ميرسي. المهم الخوت، هذا احسن فيديو كان عندي. ياسر، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو الماجي ان شاء الله.